تعالوا سمعوا لي هاي المرشحه ايش جاي تحكي. قررت انه انا تكون عندي حمله لتزويج الشباب، جمهور الريال حصرا، 150 شاب ان شاء الله، اتكفل بكافة تفاصيل ومتطلبات زواجهم، هديه من عندي ان شاء الله بعد الفوز مباشرة، واعلنت عنها بصفحتكم فقط للرياليين. انا كمشجع برشلوني اوجه لك رساله، وهاي رسالة اتمنى توصل. اذا ظليت ورا جمهور ريال مدريد، انا اقول لك ما تفوزين. تدري ليش؟ لان جمهور ريال مدريد عايشين على التحكيم، او رئيس نادي ريال مدريد مشتري الحكام. يعني انت تريدين تفوزين بغش مثلا؟ تريدين تفوزين بمصداقيه؟ زوجي 150 شخص من جمهور برشلونه، ما احكي عن نفسي، لا، اختاريهم انت على ذوقك. بس ها، اذا ظلت ورا جمهور ريال مدريد، انا اقول لك مستحيل راح تفوزين. او خلي هذا الشعار بدعايتك الانتخابية واضمن الفوز من اخوك سعد الرميث، او يبقى برشلونة واحد عالم. تحياتي. أنا برشلونة، أنا كبير كتالونيا.